عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي صديقاتي، اليوم إن شاء الله تعالى غادي نواصلوا لي زيكزارسيس باج 194 exercice 8 9 10. سلام الله عليكم أصدقائي صديقاتي. اليوم إن شاء الله تعالى غادي نواصلوا لي زيكزارسيس لا باج 194 exercice numéro 8. Dans le cercle ci-dessous, comment s'appelle le segment HG? Le segment HG هي الوتر بمعنى corde. Petit b, comment s'appelle le segment DE? DE عندنا هاد السيغمون القطعة DE سميتها شعاع بمعنى rayon. شعاع le rayon. Petit c, comment s'appelle la partie du cercle tracée en pointillé? هذه هي المنطقة اللي تيتكلمون عليها AB، المنطقة المتقطعة تنسميوها قوس بمعنى arc بالفرنسية arc. Petit d, comment s'appelle le point D? Le point D هو مركز دائرة le centre. Petit e, comment s'appelle le segment CF? CF قطر بمعنى diamètre. Exercice numéro 9. ABC est un triangle rectangle en A, tel que AB est égal à 4 cm, AC 3 cm et BC est égal à 5 cm. Petit a, quelle est la distance de B à la droite AC؟ ما هي المسافة ديال B التي تبعد بها B على المستقيم AC؟ يلزمنا أصدقائي صديقاتي أننا نرسم المستقيم AC ونديروا الإسقاط ديال B، هاد النقطة B على AC، والإسقاط دائما تيكون عمودي، سكيف هاد المسافة ديال B على المستقيم AC تتكون هي هادي، وهاد المسافة هي AB معطينا في التمرين هي 4 سنتيمتر. دونك la distance de B à la droite AC est 4 cm. Petit b, quelle est la distance de C à la droite AB؟ بكم تبعد نقطة C على المستقيم AB؟ لازم أننا نرسمو مستقيم، حيت عطينا هنا مستقيم، غادي نرسمو المستقيم ونديرو الإسقاط ديال C على AB. إلا درنا الإسقاط ديال C على AB غيعطينا المسافة، غيعطينا هو المسافة، هو الإسقاط ديال C على AB هو هذا، يعني هو المسافة CA، والمسافة CA معطية لينا هي AC تعطينا هي 3 cm. Donc la distance de C à la droite AB est 3 cm. كان هذا هو الجواب ديال التمرين 9 صفحة 194. Exercice numéro 10. Recopie ce tableau, prendre 3,14 pour pi, faire les calculs à la main et compléter ce tableau. عندنا rayon en mètres, diamètre en mètres, longueur du cercle en mètres. شعاع بالمتر، diamètre وهو القطر بالمتر، والطول ديال السيركل en متر. فباش نحسبوا خصنا يكون عندنا معطيات. عندنا المعطى اللي معطينا في هذه الخانه وهو الشعاع. باش غادي نحسبوا الديامتر بالعلاقه ديال دي تساوي لنا 2 ار. دي تساوي لنا 2 في ار. ار هو 12 غنضربوها في 2 عطاتنا 24. غادي نشوفوا اللونغور دو سيركل اون متر. العلاقه باش غادي نخدموا هاد الخانه هادي وهو البي تساوي دي في بي. دي هو 24 هو الديامتر، و بي هو 3.14. غنضربوا 24 في 3.14 عطاتنا 75.36 75.36. غادي ندوزو هاد الخانه. ما عندناش الغيون ولكن عندنا الديامتر. من الديامتر الغيون غنديرو هي ار هو القطر مقسوم على 2، هو 54 مقسوم على 2 غتعطينا 27. وباش غادي نخدمو اللونغور خصنا بي تساوي دي في بي. 54 في 3.14 غتعطينا القيمه ديال 169.56 169.56. غادي نجيو لهنايا. ما عندناش الغيون وما عندناش الديامتر ولكن عندنا لونغور دي سيركل، يعني غادي نمشيو من هذا الاتجاه لهذا الاتجاه. باش غادي نحصلوا على الديامتر خصنا نشدو لونغور غنقسموه على بي.
وهو 226.08 مقسومة على 3.14 غتعطينا القيمة ديال 72. باش نحصلوا على لو غايون غنشدو 72 الديامتر نقسموه على جوج، 72 مقسومة على جوج غتعطينا 36. هكا نكونوا انهينا التمرين ديالنا. فلا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك.